بدر. حمود وشو حمود؟ بقرة. ها؟ بقرة. بقرة؟ حمود بقرة؟ إيه. عيب عليك. بقرة؟ حمود لا ركب الحصان العصر، لا تقول بابا بركب الحصان. طيب وانت وشو؟ حنركب قبل صح؟ اي طيب انت وشو؟ بدر. انت بدر؟ أدل. اسد اسد. اسد. ذيب. ونعم حمود. ذيب؟ لا لا ابو حمود مو ذيب. شو؟ بعير بعير. ذيب. نعنبو حق الحاجة اسمع. من هنا؟ يا شفتك والله هاي ما بس. عندنا حركة، عندنا حركة من شوي حنا انخرعنا. كيف؟ ما بلش. هذا اللي جاك العام الجديد ودك تعلمه على كل شيء. غسيل، يفرش ويشيل ويقهوي وكل شيء تاكل له. طلع الجيب من المغسلة يا جماعة الخير، والله العظيم اني غير عقبت عليهم. لا بعد المغسلة من افضل المغاسل بالديرة. ماخذ لها 40 ريال ما ادري ايش عليه. الله يجزاه بالخير. اي والله هذا غسيله، ما ادري هم يشوفون ولا. كانت دخلت البنقالي الحين يلوفون، الله يعافيه ويعطيه العافية. انا عندي اهم شيء الشاص يلمع. هوس. لازم تأقلم مع غث الدنيا ولوك ما رضيت. إلى متى والدنيا تجرح فيك وأنت تسب؟ صير شخص إيجابي ومتفهم وخلك إتيكيت. قم فرق الظلمة وجمع في الشموع وشب. انفض غبار الهم عن قلبك، ترى المهموم ميت. انحش عن الضيقة وشرف في الرجوم وذبها. لا تنطوي نفسك على نفسك وتذبل ما دريت. خلى المطر يمطر عليها والهبوب تهبها. أنا لو إني كل ما حدتني الدمعة بسيت، إنسان ببلش في جروح ما يلاقى طب. أما لقيت اللي تحب، لازم تحب اللي لقيت. أصعب حياة تعيش ما عندك.